بروح كتير أماكن وأشوف ناس كتيرة وما بجيبش سيرة عنك في الكلام. قطعت خلاص معارفك وكل اللي عارفك مبقاش فيه بينا سلام أو كلام. ده أنا خصمت الشوارع اللي مشينا فيها عشان يهدى بالي وارتاح من الآلام. ما بسمعش الأغاني ولا بيشغلوني المشاعر دي تاني ولا عندي اهتمام. وليه رغم الكلام ده مفتقدك بشدة ومين يوم فراقنا حياتي مش تمام.